ትራምፕ ጽቡቕን ውጽኢታውን ዘተምስ ኢራን I've directed the Department of War to temporarily postpone planned strikes against major energy and electricity targets in Iran. Now ኣብ ቅድሚት ዘለዋ 4 ግን መረርቲ ኩሎታት ትራምፕ ኢጎን ምድሓን ዝመዘዘሎ ዛንታታት Iran is one more opportunity to end its threats to America and our allies, and we hope they take it. Either way, America and the entire world will soon be much safer and will be a much more secure planet. ሸውሃት ኩናት ዘለዎም ክልተ ዘይርጓታ እምሮም ትራምፕ ኣብ ዓለም ዝኸፍዕ ዕንወት ከየውረደ ጣልቃ ምእታዊ ይደሊ This needs to be stopped. This is not asking what is Donald Trump going to do. He is an absolutely unstable person. He is an ignorant person, I'm sorry to say. He does not have a strategy. He improvises, but he's improvising with the risk of the whole world at this point. كبرات تخطلتنا سوني 23 مقابيت بريزيدنت ترامب مس إيران وصيتا وزرب كايد كم زغنية تغيسو زتسانها تتصابوتات كختم زلو تقولتات تنبينيرو إيران جن نزلت إيجا أبزوريا زغوداي دما سفحت انتانتات وهابالهم أغاديمو دما متسيها زي إيكوراميس بزعباتي أبكرمي زلو تقولتات أبزوكينا تاملكيتو وانا وحتى تقريبا نيرو نزم عبالتات واحدو زمحرت ولا سماتا زدارو زينا وصبصب سيد محمد كاربالكمي كالصعبني بخبر عدم Trump did not say who in Iran was involved in these talks, but said it was not the country's supreme leader. President Trump Islamic Republic Iran أوشتي 48 ساعات متصابو حرمز نقولن مراقب تزكيفتاته تحت غرط ساعات إيران كدمس سموخانو دحر مفررحو التقلو لاو زيادة قليل يقنيو اتناي مودا تاقيزا نقرب بزخدل اوانقن ترامب نابتروس سوشال بمخاد زغونا يخون وتهدرو متكعتي نحمشتا معالتات كمزنا وحفليتو أمريكان إيرانن أبزحالة فغلتا معالتات أما كلاي مبراء زتسانحنا تتصابوتات مولون فتس منفتحن ممتازخل أزيو تصبغن أفراين زيت خمزة كايدا خحبرن كاللخو حقوسي سمعنا خبز سحيفو ترامب نزم القلبات زمخنيلو نتبتات أمريكان إيراننا موداتا سومن أزيو تصبغن أفراين زربات كمزة كايدا بمقلاتيو نغازيتينياتات أبزها بمقلاتون أبيران حدا لعلواي سب كم تساتفن كلتيوم وغنات فتصم فتح يدلي خمزلون قليتو نسون آيات اللهن أمتسعي نمتسعبو بحرمز بحابار كوكواتات رو خمزغول غي ترفه حسب أغريبو مرهنة إيران قلنة ترام بزعبا ديبلوماسي زبولة زربا نحاسو زينا قبل بغتها نتيقوم أفنيا بايتو محمد باقار قليباف محبرو من رقيبيتات مس أمريكا زغونة زيت خمزي تخيل بمقلات ترامب نزاب بهالاتات كاب رقرق عازقة المهدامن من ورا حاسوت بمنزاح على موعد عقاتات نراد المقلال إيتقامون الخمزة لا رقاقيتو منيستر قديات واتسا إيران كان بعال باكستان قبس ان تركن زعمسولو زوباو تواسعات شمقلنا نمقبار فتناتاتي قبرو خمزة لو تقيسو انتخوانا نتقجت بزملكات قن كتاوي خون تزاوار زيت خمزي تقبر رقاقيتو بتني 48 ساعات متنقطات ترامب كم زي ترعزنت صلت إيران حنان مفداي نتمصابو ملو بملو تعصو مخانا قليص إيران تهران اب اسرائيل هاجرات وشمت عرب نزركبات كالات ساعتون كم تتق اتنقيام اصوا مصابو بحرمز على ما واغا نداد خوسخن اب حياله هاجرات اسيا بفلاي حصرت غاص يبنالهم حلفي اهجراو ايجنس ساعات فتح بيرول إذا ما كلاي مبراق زلو كرتات أزجي حدقنيا مخانون كابتاب 7 استراي خلت قلولاوات ساعات أمنا زخف مخانات حساسيبو نزو كرتات ترامبا ملكيتو قلتيفو قبر ملس زاب فلوت سنغط أباو مهور أيهوداو أمريكاو بروفيسور جيفري ساكسيو إتا بروفيسور نمقلت إتا ترامب متلالن أزجي حدقنيا كبل بمقلات كاب حدا مسكونة تركب زسانة بريزن زواب عميق سنة أمراونا يمكن لخالق برامل سخبني موجود ساكس تترامب عوزر مخانو زغالو صحابريتا نيحاسو الترخا وي دهر حدا أعناو ناي بوليس جيغا نيقو نمدحان زفات روزالو زانتا تاتي قبل رديو اتقج الزخونة رتعاو ميت وي أبدك يغسل وحابريتا تمركو سمسلح زغوادلو بغلت شوهات كوينات زلوم أمروم زيرو قوات والكسابات ترامب ناتانيهون زمرح مخانو بتري وكز ساكسا تحايزو مفراس محدرة أمريكا زلو تعزبت بمتحساب نبورن حقا منقستاون أقابابات كونغرس المسرح مصراين قمقام كيلاتاتن
بفقاد دليتن حنتن يشتن بقعد زي بلان عنكل كم ستكه زدما ناملكاو نزمر حدقني أكايدا ترام مخانة يتحساسب نزا أكايدا نيزوانا وكينات إيران بمزرزار دما ساكس ناومراو تعنا نيت بريزنت بزملكات أمريكا قلولا وسرعتها قات إموا خمزلو بمدمدام سبب سلطان واشنطن إزركونتات ناب علماو عنوت كلمة ممرحو تالكا خاتو تصوي لهم إذا غمزيلن كله ترامب أبتبزيوت إن الموت استراتيجين بالدرخي سبب سلطان لوبيتات إسرائيل تقوتي تزاعت وكينات موت خمزي يقولون خو كتسانيهو أباي مسيح زي إيكونوميست ترامب 4 مررت من قدتات ينزلوا قبل وانا وحاتتا أحتي مغنيو دونالد ترامب أب إيران زخطلو استراتيجي كم تأبتا زنبرا لكتما فلوريدا زلو كنتات عيري بمبال نتقلبات إنتن زيرقو إنتن ترامب زباجو إذا أبها لازي بزتفر عليه من قد خنص أبارات أنهيو مالت ترامب كقمة زيكل بحقن سرعة زي مزاز بغاليلو بسبا زتصله زي تقمات وزت زبن مجلس إتاتنا ترامب زوكليو زي إيكونوميست زغربو مقوتن أبنتاتن دما مسنري بعربي اتبريزنت كوينات بقربا أوان كودا خمس خلق ليشو نيرو أمريكا وتهدراو علاماتاتا بعابيو 5 مالن بمقلات زما هجرو أمريكا نتمس مرماي مالت حرمز سلازي تكملو إيران نتمس أبو نحوارون تعصوم نعنا زشاقرنا يكونن نيلو التنبز عصوازي كأتا تسألو تزخوانا هقرات بعلن يحمى مالو دحر داقيم زقل سنة يكونن بحالي نيرو ترامب إزغانا زقن نور حيثانحن إيران نتمس أبو داقماي كتكفتو ناي 48 ساعتات ناي جيزاقل بمهاب إزنتا زي تمالي دما أمريكا مجمرتا كابت زعابي جميرة زتفر علي ممنش أو حيل إلكتريك إيران كتهرمن كدمس السنة قبلها تنكيغو زي ملو بملو استعاصفة مجلسة بريزنت نتاكايدو قلت أبيل زرخا مخان حليفو كان زبالي بلون تتابقت ترامب تزقبر زلو ناي مجلسة صوتا أكال نايتوت المخانو كأمون يتعر اللو إذا دما تبريزنت زلو أمارات إتات كفوت مخانو نمملكاتيو دارجا نمانم سب نصر زخون حقاقن أمريكا نابزوكينا زاعته وطلو نصر مخانيا زي مهلاون إيران كا نتمتس أبو خطعاتو خمتخلن أبقم زي متاون بحافشو بقود لزلو استراتيجي خمزاعته ونصر بمبال زي إيكونوميستي مقود اتوق ناب رابعي سومو نابزاعته ورزلوان ترامب بخمي كم زغتسل 4 أمارات إسات هلو بمبال دما كلن اتان أمارات إسات مررت مخانن يرد أمريكان إيران تقصدون مبال كزاتيا يخلعين زبل حساب زلوم ديبلوماسينياتات الناو حادو خمتو تنهميهم إذاقن اتزوحادة تخولو زلو أمرات يمثل مس أمريكا أما أدزت أبز نبرتلو كلتا أوانات متقعت زورة إيران كالو زوريا زتا نمكيار بزح شوهاتن بعابيخا امنت كم زي بالله قلت أنهيو أبرسيو من بمونغنينت نتزات خمرحو ويتقديسو لعلن تحتن كبلو لي يخل زبلون بعلو عبق الجليو عمان أبزحالة فخلت الزورياتات بمونغنينت وقعت تواسات أمولو التوكينات أبلا لإيران بزلوات ترناقات أن الزمولو مرقات سجن نقراب تهاقرات وشمت عرب أقيماتنا اللام أمارات مونغنيا منالبات قطر تازعبي تقولو زلات مثل أبز مداي زتوسد مزلاق أقداتات مسقدب نيكليراو بروغرام إيران زقبال سممع أخلاي كوني أمريكا أبزخوانا زررب عبيت الطلبات كتقرب كتفتنام إذا مالت إيران أبروغرام ميسايل تصنع عقدب كتقبلن نزتفر عليه عطقات مليشاتات وزوبات قبر دقف دو كتبنو تدالي انتغونا إيران نيقزا رسا زرزر طلبات كلوا مخان زي ترفيو بوحدو كحساني تكوينا زي سعبو عنوت معصا وتهدراو معسكرات أمريكا أبتو زوبان زي تقال الطلبات كم تقرب نتصريو كلت يوم وقنات دما حدقاتات نمقبار دلونا زلو ما يمثلون نتركينات بسممع كبقو عنتا زي كيلو ترامب منالبات بغليلو مالت هاندبت أبززلو دوكو بلغفتن يخليو قلم ما خرتو ترامب جيزاقي كدن نقرات كي تحلالخن عوات أويجو بكا تعاويتنا ينا قبل يلف ولو أبزد ما بزيت رطر مجلس إتاتات أوابيكا وتهدراو عاقم إيران كم تسبابره حيلو بحرا 5 تكالات ميسايلات إيران كم زعانو مجلس إتات بمهاب تولوخو تكوينات تفتسيمي مبار مالتيو أزاد ما تزبلت أمارات أن ترامب مخانم وزقواساتك أنابيركا كم وسان عاوت مشات مالتيو أورها السنة بمتقعة أمريكا تدمسيسي تباهل مدب نيوكلير إيران دحرشو منت أوارح نتماسا سالي نيوكلير أو مدب كم حادقات تقلت أولو مجلس إتات
كم زيت بها لخصة غريخة مالتيو أبزي جزازي ترامب نا أمريكا مرتسن مأمان زيادة خجنق يخليو أبو أمريكا واغان داري درو كابتقد محادور حزن بره بسلاسان 4 ميتوش وسيخلهم مبزعتهم ريبابليكان مسارتاتو جن كساب حجي نتكوينات يدقفوهم التكوينات حجي انت تزازي مدما نتا واغان داري تفتر نوتي كرمتا أبزمت ور حدار زكار مرجع فرق أبر مقدال نمقبار بوحدو شوعات عوارح أدركو بيو كالي نمفتحو وين مقوص أرز خبرت أقامات جن هلويو إيران جنا بقمت 400 كيلوغرام زمزان كساب 300 ذهب تم يورانيم كساب زهلوا كومون ناب نيكليرا بوم نمفراي أبزخ لحدش وسانة مهلوا سكافيو متصاببو حرمز بمحناقون كم تزبولو ترام تنتسألو تهاجرات بعلن يحمى ماليلو إيدو بمسحب التكوينات متزازمم انتقونا وحزن رادي كاوشمت فارس من رقاق زبل ناستات فرق زمن ماكل بوليس أمريكا أم ماكل مبرع كوين تسألها بوليسيو حجي نتوق تلتلا بيلكا مقراص نتمتكل أمريكا مخاد مالتيو أبرسيو بزوز سانون اتنا مودعتا زيبولو مفرحان سغلطان كنبراز خلا هاقرات وشمت عرب قوت عين سبسلطان إيران درو بتمتصابو زحالفا مراقب كفليت بمغفال ويزغونا من ردع بمقبار كحالفا خمز غلا زأمم حسابات تقريبا مالو بعفشا بزكونتات إسرائيل ون حقوس غطكونا يتخلنام سالسي أمارات انبار أبتوكينات مقلت ساليو أمريكان إسرائيل نتوسع حيالو صومنات مدقعت نفرت غبرا يخلان زحال سب سلطان إسرائيل نزا أماراتي كوزي دليو نزغربو مقدمة قلت رمت كعتي ميسايلات درونات إيران أبلع لها قرات إسرائيل وشمت عربا كابتا بقدامي معالتو كوينات زنبرة درجة شح بمعكلا يقمقام أم معالتي نابتحتي 100 وريدو خمزوليو قال واشنطن زركبو حرامز نتوسع حيلة الصومونات أبلع العطوات حيلتات إيران زفت سمت كعتي نتقوطري مليسو خمزون قولقلون وي منالباتون نتسرعات كفرس كمزقبري مقوتو إذا غمزيلن كله أمريكا توسخ مراخب نابتو زباخ السدد كومون بتمت أبو عجبا زهبا مراخب حيلتات امرد أم مفتار جيزة تركب الدلك باخمز خلزو مقوتلو إذا يخون جن كله انت تاتنبر كسرح بزعبا مخانو چبوتو حسنات يلن إيران كتهبوت تخل قبر مرسي خقمت هايكالني إيران أبلع لمراقب سفح زبالة مدقعت خطقصل كساب زخالت منالبات نتمت أبو عصو كتقبرون نترامب عاود كتكلن تخليام إذا دما مريرك أنزاها سعب يخليو أبكال بوتاتاتون بعسران حدا مقابيت ندوبا وإسرائيل بزهارومو كلتا بالستيك ميسايلات لعلميتن سوسان سبات قوسيلهم نتو ميسايلات نمعقاز تقبر فتنات دما يتعوتون نتكونتات أبزدو زي كبل لعلت خلالهم نويه زتصنح كوينات أبز حسابولو أب هاقرات وشمت أبلعلو وسان تحت غلط زفت سمت كعتات كقادر يخليو بسانك الزغطبا وصايتات كوسغن كتسال متقعتات إيران أب إسرائيل وشمت عربن قرب مكالا خلا أير زعقت مسارحتات كودايو إذا دما نابتناي موداتا أمارات زملكتيو كمتي صحافة رجر أمريكا سكوت بيسنت بعزران كلتن مقابي زغلطو اسكاليتو ديسكاليتيو إذا مالت نتمتقعت بمحيال إيران كتشفلهم فتانيو ترامب نتنممنچو حيلي إلكتريك إيران كهرم زقبر مفرح خطو ليخليو نسو نتاقند ماكل سرد ندادي إيران زخونة دسيت كارك ويون أمونغو إيران أبتقات متصابو استراتيجيو بوتا زلون أمونغو إيران حبرات إمارات عرب الزكاة على سلسة دسيتات نمحز سراويت حيلي بحري أماين مدرن سرحيتات كاكايد كزازيخل مسالت أتات يورانيم إيران مقوصر فولي كوماندو كسددون يخليو موسخ حدقا قنو بعلو بحدقا استمالي شعو اتم دسيتات إيران زحوزو كوماندو أبتحت قلصال مدقعت درونات إيران كمزور قزاترات رايكونن أبلعلي نيكليرا وتكالات إيران زكاد ورار زفتسمو كوماندون نمعالتات أبتتصابا مريت وحسنتهم من رقاز كدليو زادما أملك تحتو ذاتيو أبرسزي هاقرات وشمت عرب كابزع بحدقا قات من يخليو إيران درو أمريكا نتكالات إلكتريك نتهاريما أما منشو حيل إلكتريك متساري مايشو كتهارمو خانا فلاري حلام أبدسيت كار زكاد وفري وشمت عرب أبزركبات تكالات ندارن غازن زعابي متقعتات كسعبي خليو إيران بعسر شمون تمقابيت أبلع للتكال فساسي تفتراو غاز قطر زكادو تمتقعت بالستيك ميسايل
ሰፊሕ ዕንወት ከም ዘሰዓበን በዚ ድማ 300 ካብ ቀረብ ጋዝ ዓለምና ክሳብ 5 ዓመት ካብ መስመር ወፃኢ ክኸውን ከም ዝኽእል ሰብ ስልጣን ቀጠር ይገልጹ። ካብዚ ሓሊፉ ካብዞም ኣማራጺታት እዚኦም ዝኾነ ይኹን ብጭቡጥ ነቲ ኩናት ደው ከብሎ ይክእልኒ እዩ። እዚ እንዳኾነ ግን እቲ ዝቐለለ ዝመስል እቲ ፕሬዚደንት ዓወት ክእውጅ ይኽእል እዩ። ኢራን ግን ነቲ መጻበ ብምዕጻው ጥራይ ነዚ ግጭት ዝያዳ ወጻኢታት ክትፈጥረሉ ትኽእል እያ። ትራምፕ ንተወሳኺ ሒደት ሰሙናት ጸቕጢ ክገብሩን ይኽእል እዩ። በዚ ግን ዝፈትሖ ነገር ኣይክህሉን እዩ። ምዕራግ ኩነታት ንባዕሉ መወዳእታ ኣይኮነን። ስለዚ ትራምፕ ካብዚ ዓዘቕቲ ዝወፀሉ ቀሊል መንገዲ የብሉን። እዚ እቲ ክዋብ ጸንሐ ትንታነታት ኮይኑ ትራምፕ ዝዘርግሖ መግለፂ ድማ መዛረብ ማዕከናት ዜና ዓለም ኮይኑሎም ክቡራት ተኸታተልትና ምዕባለታት እናተኸታተልና ናባኹም ከነብሎ ኢና። እዋናዊ ሓበሬታ ብኣጋ ክበፅሐኩም ካብ ቻነል ናይ ተርሕቑ ላይክ ሼር ምግባር ድማ ይትረስዑ። ሰላም የስማዓና። ሰላም። This is a war of aggression and a war of choice by Israel and the United States. It is in the most blatant, frank violation of the UN Charter and the core of the UN Charter, its purpose, which says that nations shall refrain in their international relations from the threat or use of force against the territorial integrity or political independence of any state. Period. The United States is not acting in self-defense. Israel is not acting in self-defense. These two countries are committing flagrant aggression, and they've done it twice now in the context of negotiations, which makes it all the more pernicious. Twice the United States claimed it was negotiating with Iran, and twice it killed Iranian leaders in the midst of the so-called negotiations. This is so out of control without any logic, any rationality, even not any humane, moral, legal justification whatsoever. We have not seen anything like this since the fascists of World War II. And it is extraordinarily dangerous what's happening. It will lead to world war the way we're going because we have two malignant narcissists, Netanyahu and Trump, that are leading us to disaster.